ابو سالم، يا هلا والله. تبي نهاجر؟ عيال كلهم هاجروا. يلا مشينا. بس معي طريق تبي نروح، ما طريقنا العام. نبي طريق العام. وانا ودي نغير الطريق هسه، ودي نضرب على هالديره هالدوله هذه. والله الدولة هذه كل اخويا راحوا ولا ما رجعوا. اكيد باهن هذا قولهم مشين هنا اكيد 100%. انا اقول جو معتدل وخضار وطبيعة وفاكهة. اجل بننام الحين عشان اول ما تغاب الشمس بنشلع ان شاء الله، ما يصبح الصبح علينا الا احنا بها. يا سلام يا سلام. مشينا. يلا بسم الله. ماجد هذه الدير انت تقول؟ والله ما ادري، كل ضربنا سموم يا رجال. سموم ما من شجر ولا الارض لوش ولا صفرة يا رجال. يابسة. غادينا نلقى عيال بعدها الشجر ان شاء الله. هذا اللي قدامنا زين. اي اصبر. بسم الله. تولم الهبوط. وش هالديره هذه؟ اعوذ بالله. جفاف. تبي ننام؟ بس خلنا ننام لنا ساعتين الرجل نمشي. صوت يمين ما ادري وش بسم الله الرحمن الرحيم. وش اللي جانا هذا؟ الله يستر الله يستر. حيوان هذا وش؟ ما ادري وش. نطير. وش ما نطير. نطير. وش هذا وش هذا؟ مد خذها من ايدي ولد البوه. مد الباع. وش هذا؟ جناح انكسر. كله حلب برجلي. اللي رثعبنا وش هذا؟ جا وش هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وش لا اله الا الله. شوف لو ماسكنا مع رجلينا لو عكس رؤوسنا ما ادري شبيه هذا الله يمله. لا اله الا الله. انا بدينا عندنا مثل سهله. جانا شوف شان. لا اله الا الله. وين الدين هذا؟ وين بدينا؟ ما شاء الله جابهن الله هذول اليوم. رزقنا الله بهن الثنتين. حمايه هداه لكم يا قلوب الصياده. والله يلا عنك يا قلوب الصياده معنا. هي دفرت مستقبلنا حياتنا عشان صورنا خايس. كله حلب برجلي. ايش بالك مقدم ورجلي ما ادري مرعف. وين مرعف احلبك الرشق عند رجلي.